كده جورس بتاعها عمل كده. فتحوا حبايب قلب عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده يا جماعه فيديو مختلف زي ما انتم شايفين. اي حد هيعدي في واحد جاي في واحد جاي. عامله يا حاج؟ الله يخليك يا باشا. عامله ايه يا باشا؟ هو فينا من بدري يا من بدري تعمل ايه؟ الحمد لله حبيبي. بقول لك الباب بتاعك لا مش بتاعي. صابك ولا ايه يا عم؟ تعب منك طبعا منك. الباب ده على عفريت. الباب ده على عفريت يا حاج. عفريت ايه غلط الصابت؟ انت مش مصدقني؟ الصابت اهي. انا عارف ان الباب ده بتاعك فانت قول لي الصراحه. منين يا عم انت وانا عليا ولا ايه يا عم؟ يا عم انا لسه اغمى عليا دلوقتي بسببه وشفت واحد دخل جوه ما طلعش من الناحيه الثانيه. مش بتاعي. لا انت اعترف. لا انتوا بتتبلوا عليا. لا مش بتبال عليك، اعترف بدل ما تجيب الناس كلها واقول لهم ان انت ساحر وانت اللي عامل المدينه دي سحر والمدينه دي مسحوره. بس ده مش بتاعي، انتوا بتتبلوا عليا كده يا حاج. انا بتبلى عليك؟ انتوا بتتبلوا عليا بتاعي انا هو مش بتاعك. لا. خليك فاكر ان انت كدبت عليا. محدش هينقذك منهم. تعال بص. الباب ده اسمه الباب السحري. اسمه ايه؟ باب السحر. طيب ليه اسمه الباب السحري؟ عارف ولا لا؟ عارف بس داخل البيت. داخله كده انت فهمت. يبقى انت اللي عامله، يبقى انت السحر صح كده. انت الساحر. لا بس مش بتاعي اصلا. مش بتاعك. عارف عمل ايه؟ من 5 دقايق بالظبط وقف كده زي بالظبط وقال جورس كيبينونا. بص رجلي جورس كيبينونا راح عمل كده اهو. جو نسكيبينيها. خليك فاكر الكلمه دي عشان ممكن تحتاجها بعد ما امشي. جو ايه نسكيبينيها. عمل كده. جو نسكيبينيها عمل كده. حبيبي يا عم ابراهيم انا كنت بهزر معاك وهتزعل مني. حبيبي انا راضي منك. حبيبي موافق نذيع؟ نذيع يا باشا. حبيبي يا حبيبي. السلام عليكم. جورس كيبينيها. جورس كيبينيها. جورس كيبينيها. حبيب قلب عم بركات انا كنت بهزر معاك وهتزعل مني. موافق نذيع؟ نذيع. حبيبي يا عم بركات. ولا اعرف اي ما حاجه. طلعش من الناحيه ما الثانيه. اشوفش اي حاجه ولا اعرف اي حاجه. ده مش بابك. مش باب ولا اعرف عنه حاجه. يعني انت مش ساحر؟ لا انا مش ساحر يابا. مين اللي قال لك انا ساحر؟ ساحر مين يابا؟ يا حاج انا شايفك من شويه. بقول لك انا ما اعرفش عنه حاجه. شوف بتاع مين يابا برضه عايز تقنعني؟ ما اعرفش عنه اي حاجه. يعني انت ما تعرفش عنه حاجه؟ يعني لو لميت دلوقتي الناس كلها لم الناس لا اله الا الله واقول لهم ان الباب ده بتاعك ولا اعرف عنه اي حاجه. طب ينفع يا حاج؟ ينفع واحد يقف كده دلوقتي من شويه؟ اقنعني انت. انا واقف كده اهو من شويه راح عمل ايه؟ دخل كده اهو. حبيبي يا عم هشام. حبيبي انا كنت بهزر معاك وهتزعل مني. ما زعلتش منك يا حبيبي. حبيبي قلبي يا عم هشام. موافق نذيع؟ نذيع ان شاء الله. نذيع نفرح الناس. فرح الناس. حبيبي يا عم هشام. نذيع.